السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. راني دايرة الروز راه يطيب مع الماء وشوية ملح باش ندير لكم الروز في الكوشة. هنا قليت اللحم مع الثوم ودرت له الكركم والزنجبيل وحبه كحلة والثوم، ودرت عليه الماء ونخليه حتى يطيب، نغطي عليه ونخليه. صفيت الروز، ها هو الروز نتاعي راه صافي بعد ما طاب نص الطياب، ماشي كاع يطيب، غير نص الطياب. دوك نديره يفور حتى يفور مليح، ونلتقوا بعد قليل. هنا راني دايرة الكسكاس يفور كي يوجد ندير لكم التكملة نتاعه. وهنا راه عندي البطاطا اللي قطعتها هكا رونديلات، وهنا عندي الطوماطيش ثاني راني مقطعتها كيما هاك، وهنا عندي الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء اللي كنت دايرتهم في الكونجلي، وعندي فلفل حار نديهم نقليهم. وهنا راني دايرة البطاطا تقلى، نكملها كاع باش نقلي الفلفله. وهنا نقلي الفلفله الخضراء، كي نقلي الفلفله الخضراء نعاود ندير الفلفله الحمراء هذه ونقليهم كاع مع بعض. وهنا في الطاجين نتاعي نرمي الطوماطيش تاع الحب، نرميها هنا نخليه يعقد حتى يعقد كاع، ينشف شوية la sauce باش نسقو الروز. هنا راني نقلي الفلفله الحمراء نخليها تقلى، وهنا راني نقلي الطوماطيش، نقلي الطوماطيش مليح تتقلى. هنا راه عندي la sauce نخليها تعقد، ندير لها شوية طوماطيش تاع القوطي، شوية كرافس معدنوس عفوا، وندير الزنجبيل، وندير شوية بزار، نغطي عليه ونخليه حتى يطيب اللحم. نخلي شوية la sauce ما نشفوهاش كاع، تكون la sauce شوية خاطره، نغطي عليها ونخليها حتى تعقد شوية. راني رجعت لكم. هنا عندي الفلفله اللي قليتها، الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء، وهنا عندي داك الحرور راني شويتها، وهنا عندي البطاطا اللي قليتها، وهنا عندي الطوماطيش تاع الحب اللي قليتها في الزيت. من بعد هاد الزيت كاع نصفوه ما نديروهش في الروز. راه فاير الروز وراه طايب، طايب مليح. عندي هنا بطاطا نديرها هنا مع الروز، نزيد عليها فلفله اللي شويتها، ونزيد عليها معدنوس، نزيد عليها طوماطيش اللي شويتها. هنا هاد المكونات نخلطوهم كاع مع بعض. راه عقد الطاجين نتاعي ها هو، نطفي عليه ونغطي. ها هو الروز نتاعي اللي طيبته. نجيب ال plat كيما هاك وندير فيها الروز، ونجيب la sauce نتاعي. عندي la sauce اللي طابت ها هي وين عقادت، طلقت المرقه نتاعها. ناخذ اللحم نديره هنا ها هو، ونرفد من la sauce ونسقيه هنايا غير شوية، نسقيه هنا، نخلي شوية la sauce اللي بغا يدير قدامه كيما هاك، نسقيه من الفوق وندخله في الكوشة، نخليه شوية في الكوشة. غير شوية باش يشد la sauce مع الروز. هذا الشكل النهائي نتاع الروز ها هو، وهذه la sauce هاي. إذا عجبكم الطبق ديروا لي j'aime. شكرا.